أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ألف لام ألف باء ألف لام ألف لام لام ألف لام حاء لام ألف با لام با كاف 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 با كاف با كاف ألف كاف ألف با كاف تا تا كاف تا با تا ثا نون جا با ألف نون ألف تا ألف جا ألف ثا ألف با سين جا سين نون سين تا سين ثا سين ثا جيم تا حا نون خا جا حا با جيم جا ميم با ميم نون ميم تا ميم ثا ميم با يا جا يا نون يا تا يا ثا يا نون با لام تا نون لام با يا لام جا تا لام ثا ثا لام نون با نون با نون نون تا يا نون جا تا نون ثا ثا نون جيم حا خا حا ثا خا با جيم تا تا حا تا جا جيم با با خا تا تا ها با تا جا ها تا ها نون تا ها جا ها با با ها ألف با ها ميم دال ذال جيم دال خا ذال را زا جيم را خا زا را زا جرى أزا سين شين سين لام شين لام صاد ضاد
صاد با وبا ضاد ألف ألف عين غين همزة عين زا غين را صاد عين ضاد غين با عين دال تا غين زال همزة ألف همزة واو همزة يا فا قاف واو قاف واو فا واو فا قاف لام قاف فا لام جافا ميم ميم حاميم لام ميم